إذا نحاولوا التمرين 57 صفحة 69. حدد دي مجموعة تعريف الدالة اف. عندنا اف دو اكس اللي هي دالة كتساوي لنا جذر اكس على اكس كاري زائد واحد. إذا باش نحددو مجموعة التعريف ديال دالة داخل الجذر، إذا كمرحلة أولى ناخدو دي دو اف تساوي ما يكون اكس ينتمي إلى ار، بحيث ما بداخل الجذر خصو يكون دائما عدد موجب، وهذه تعرفنا عليها من بعد أكبر من أو يساوي زيرو. إلا خدينا بما أن إكس أس 2 زائد واحد أكبر قطعا من زيرو لكل إكس من آر. لماذا؟ لأن الأس عدد زوجي، وأي عدد كان الأس ديالو عدد زوجي فهو عدد موجب، وعدد موجب زائد موجب اوتوماتيكمون كيعطينا عدد اللي هو موجب قطعا. إذا غنحاولو شنو يبقى لنا، شكون اللي يحدد لنا مجموعة التعريف أو اللي يتحكم لنا في مجموعة التعريف ديال الدالة اف هو العدد إكس. ناخدو إكس، عندنا إكس أكبر من زيرو لكل أكبر من أو يساوي زيرو لكل إكس ينتمي إلى المجال زيرو بليس لانفيني، وبالتالي هذه هي مجموعة التعريف دي دو اف كتساوي من زيرو حتى بليس لانفيني. لأن لو كنا عطينا الإكس من موال لانفيني حتى زيرو يكون عدد سالب، ويستحيل يكون عندنا عدد سالب داخل الجذر، وكذا نكونو حددنا مجموعة التعريف ديالنا ديال الدالة. من بعد غننتقل، إذا بعد ما حددت مجموعة التعريف نجي السؤال واحد باء. أحسب ليميت دو إكس تنفيغ بليس لانفيني. ثم التأويل الهندسي، ليميت دو إكس تؤول إلى بليس لانفيني ديال إف دو إكس. عندنا ليميت دو إكس تؤول إلى بليس لانفيني ديال جذر إكس على إكس أس 2 زائد واحد. إذا بما أن الليميت دو إكس تؤول إلى بليس لانفيني ديال إكس على إكس أس 2 زائد واحد، هنا في هاد الحالة ملي كتكون على هاد الشكل كناخد أكبر درجة على أكبر درجة. إذا غنحصل على ليميت دو إكس تؤول إلى بليس لانفيني ديال إكس أكبر درجة في البسط على إكس أو كاري أكبر درجة في المقام. وهكذا نقدر نختزل العدد ديالي شنو غتبع لنا إكس تؤول إلى إكس تساوي إلى بليس لانفيني ديال واحد على إكس. نختزل إكس و إكس. إذا النتيجة هنا تجينا هي زيرو، عدد على ما لا نهاية هي زيرو. إذا غنجي وبالتالي ليميت دو إكس تنفيغ بليس لانفيني ديال إف دو إكس كتساوي لنا جذر زيرو اللي هي زيرو. ندخل جذر الأعداد. إذا غندير التأويل الهندسي ديالي. بما أن ليميت دو إكس تنفيغ بليس لانفيني ديال إف دو إكس كتساوي زيرو، يعني ديال ما لا نهاية كتعطينا أعداد. إذا سي دو إف أو المنحنى الدالة إف، سي دو إف يقبل مقارب أفقي إذا سي دي إف يقبل مقارب أفقي بجوار بليس لانفيني على يمين النقطة زيرو. هكذا نكونو يعني مقارب أفقي. هذا نحاولو
التتمة ديالنا نجاوبو على السؤال جوج. ادرس قابلية الاشتقاق في زيرو بليس أو على يمين العدد زيرو. إذن أول خطوة لدينا، وهذه إلا حسبناها غنصيبوها، اف ديال زيرو كتساوي هي زيرو، نديرو التعويض وكنحسبوها فين؟ في الدالة. إذا دابا نمشيو لتاني خطوة، خصنا نحدو الليميت ديال إكس يؤول إلى زيرو بليس ديال إف دو إكس ناقص إف دو زيرو، وخصو يخرج لنا عدد حقيقي. إلا مخرجش عدد حقيقي راه ميمكنش ناقص زيرو. إذا هنا كخاصية نحطها في بعين الاعتبار. عندنا ليميت دو إكس طون فيغا زيرو بليس، ونحاولو نخدمو ديال الدالة ديالنا هنا إكس نجذر إكس على إكس أس اثنان زائد واحد ناقص، هادي حسبتها ديجا هي زيرو، إذا لا داعي باش نعاود نكتب زيرو. إذا ليميت دو إكس طون فيغا زيرو بليس هادي هي جذر واحد على إكس أس اثنان، إذا نحاول ندخل الجذر وندير أس اثنان ضروبة جذر إكس على إكس أس اثنان زائد واحد. وإلا لاحظتو معايا إلا دخلت الجذر هنا تصبح هادي إكس تؤول إلى زيرو بليس ديال الجذر كبير، تجينا واحد على، دونك هي إكس هنا نخليها، وهكذا هادي تجينا هي إكس أو كاري عامل لإكس أو كاري زائد واحد. إذا تصبح لنا هي إكس طون فيغا زيرو بليس ديال الجذر، نختزل إكس مع إكس بقالنا في البسط واحد، وفي المقام يبقى لنا إكس عامل لإكس أس اثنان زائد واحد. حطو معايا هنا عندنا زيرو زيرو زيرو، إذا هي زيرو بليس. جينا كنتيجة اللي درنا حساب هي واحد على زيرو بليس، وعدد على زيرو بليس أوتوماتيكمون هو بليس لانفيني. عدد على زيرو بليس هي بليس لانفيني. إذا ما خرجناش عدد حقيقي اللي كنتسناوه باش نحكمو على أن الدالة قابلة للاشتقاق. إذا بما أن ليميت دو إكس طون فيغا زيرو بليس ديال إف دو إكس ناقص إف دو زيرو على إكس ناقص زيرو كتساوي بليس لانفيني، إذا إف غير قابلة للاشتقاق على يمين زيرو. نمشيو للتأويل الهندسي ديالها. التأويل الهندسي، المنحنى اف يعني ديال الدالة اف يقبل نصف مماس. قبل نصف مماس يوازي محور الأفاصيل. إذا نحاولو نمشيو للسؤال رقم 3. أحسب اف بخيم دي إكس ثم ضع جدول التغيرات ديال الدالة اف. عندنا اف دو إكس، لدينا اف دو إكس كتساوي جذر إكس على إكس أس اثنان زائد واحد. إذا اف بخيم دو إكس تساوي، نحاولو ندير الاشتقاق ديال الجذر هنا على جوج جذر إكس على إكس أس اثنان زائد واحد، وهنا ندير ما بداخل الجذر بريم اللي هي إكس على إكس أس اثنان زائد واحد بخيم. إذا من بعد غنحسب الاشتقاق ديال الدالة ديالي اللي هي هنا، نخلي هادي كيما هي متتغيرش اللي هي إكس على إكس أس اثنان زائد واحد. هنا نحاول نحسب الاشتقاق ديالي عادي الطريقة اللي كنعرفو دالة على دالة. واحد أو كاري إكس بخيم عامل لإكس أو كاري زائد واحد ناقص إكس عامل لإكس أو كاري زائد واحد
بخيم. إذا باش مكترش عليا إذا نحاول هنا غير باش ما نحاولش تكتر عليا هاد العدد هذا. هنا نحاول ندير هنا مضروب في واحد على، يعني باش نسهل ميبقاش العدد كيبان لي كبير بزاف، إكس على إكس أس 2 زائد واحد. نجي نخدم هنا، عندنا الاشتقاق ديال إكس بخيم هي واحد، دونك إكس بخيم هي واحد مكتغيرش. إذا جينا هنا إكس أس 2 زائد واحد أو كاري، إكس بخيم هي واحد، دونك غتبقى لنا هي إكس أس 2 ناقص عفوا زائد واحد، ناقص عندنا إكس اشتقاق د واحد زيرو، اشتقاق د إكس أس 2 اللي هي جوج إكس، جوج إكس مضروبة هي ناقص جوج إكس أس 2. إذا دينا هنا إف بخيم دو إكس تساوي فوا واحد على جوج جذر إكس على إكس أس 2 زائد واحد. عندنا إكس أس 2 زائد واحد أس 2، هنا جوج إكس، إكس أس 2 ناقص جوج إكس أس 2 أوتوماتيكمون هي ناقص إكس، نعترضو بواحد ونديرو ناقص إكس أس 2. وبالتالي غنحصلو على الاشتقاق ديالنا اللي هو على هاد الشكل التالي، هو إف بخيم دو إكس كتساوي إكس أس 2 زائد واحد أس 2، نحطو هنا نضربو هاد العدد هنا هي جوج جذر إكس على إكس أس 2 زائد واحد. هنا كذلك جينا في البسط ديالنا غتبقى لنا التتمة ديالي هي واحد ناقص إكس أس 2. دراسة إشارة إف بخيم دو إكس. لاحظوا معنا هنا زوج عندنا إكس أو كاري زائد واحد أو كاري أكبر، هذه من أكبر قطعا هذه من زيرو لكل إكس من آخ. تم مجموعة تعريف لكل إكس من آخ. لماذا؟ لأن الأس عدد زوجي، إذا دائما العدد كيكون عدد اللي هو موجب. كذلك عندنا جذر إكس على إكس أس 2 زائد واحد أكبر من أو يساوي زيرو لكل إكس من المجال ديالنا اللي هي مجموعة التعريف اللي هي زيرو بليس لانفيني. إذا بعد ما تأكدنا بلي هذا عدد موجب وهذا عدد اللي هو موجب، عندنا واحد عدد موجب، إذا الإشارة هي إشارة واحد ناقص إكس، وبالتالي هنا ناخدو إذا إشارة إف بخيم دو إكس هي إشارة واحد ناقص إكس أس 2. وهنا ندير دابا جدول الإشارات كحل أنسب باش ديال الإشارات، ما هي إشارة واحد ناقص إكس أو كاري. ناخد جدول الإشارات. دالة عندنا معرفة من زيرو حتى بليس لانفيني، إذا ناخدها بعين الاعتبار حيت هي اللي مهمة. عندنا الدالة معرفة من زيرو جيسكا بليس لانفيني. عندنا إكس تساوي لنا واحد،
العدد ناقص واحد ما يمكنش، لا ينتمي إلى مجموعة تعريف. هنا ناخذ اف بريم دو اكس، بريم دو اكس و اف دو اكس، هذا حيث مطلوب منا جدول التغيرات. اف دو اكس هنا على زيرو كتنعاد من هنا وكتنعاد من هنا، على يمين زيرو هنا سالب، إذن موجب، إشارة سالبة على يمين. إذن هنا موا نعاودوهم، وهنا بليس. إذن دالة تزايدية من زيرو حتى لواحد، وتناقصية من واحد حتى لبليس لانفيني. وبطبيعة الحال إلا حسبنا هنا نحسبو الصورة اف ديال واحد، نحطوها هنايا. عندنا الصورة ديال زيرو معروفة، حسبناها هي زيرو، وحسبنا الليميت ديال بليس لانفيني هي زيرو. وهنا منساوش نحسبو الصورة ديال الأعداد اللي هي واحد. إذن عندنا انشئ سي دي اف ولا المنحنى دالة اف. إذن نحاولو نديرو الإنشاء ديال الدالة اف. هنا مزال نتوما تقادوه شوية مزيان، حيت هنا ضروري خصو يتقاد باش يعطيك واحد الشكل اللي يكون مزيان، الشكل توضيحي. إكريك إكس ناخدو ندرجوهم واحد ناقص واحد، واحد ناقص واحد، زوج، انسو دو سويت الأرقام على حساب الحاجة ديالكم ليهم. ناقص جوج، جوج، تلاتة. طبعا إلا جينا حسبنا الصورة ديال الأعداد واحد إذا نحاولو ناخدو، عندنا جوج ديال التغيرات اللي مهم. عندنا زيرو، عندنا من المجال زيرو حتى لواحد دالة تزايدية وعندنا هنا واحد، وعندنا الصورة د واحد. إلا بغينا نديرو الصورة د واحد راه عطينا هي جذر جوج على جوج، إلا حسبتوها تكون جذر جوج على جوج هي صفر فاصلة شي حاجة. إذن نحاولو نرجعو للشكل ديالنا، قلنا من زيرو حتى لواحد الدالة كي دايرة تزايدية. عندنا الصورة زيرو زيرو، الصورة ديال واحد جذر جوج على جوج. إذن غنحاول نرجع للشكل ديالي عادي هنا. إذن عندنا زيرو الصورة ديالها هي زيرو، عندنا واحد الصورة د العدد واحد هي صفر فاصلة شي حاجة تقريبية، قيمة تقريبية اللي هي جذر جوج على جوج. كيما دايرة الدالة تزايدية، تزايدية. من بعد عندنا من المجال، من المجال واحد، مجال واحد حتى لبليس لانفيني دالة تناقصية. عندنا ديال ليميت بليس لانفيني هي زيرو، إذن عندنا على هاد الشكل هذا تبقى تناقصية بحال هاد الشكل ومشات مقارب، مع العلم أن زيرو راه مقارب أفقي، ما تقيسوش، بقى غدا قريبة منه بهاد الشكل هذا. وهذا هو هنا بقى غدا قريب منه، وهذا يعني بحال ديك ها قريب منه وتقيس زيرو. إذا هذا هو السي دو اف، منحنى الدالة اف.